اي. كافي سكتوا جي صلاح من فيه. يعني هاي الحركة هيجي لو مثلا ايه. طيب، منو اقرب سكتش الك بحنونه؟ اقرب سكتش الي بدون كلام، من غير كلام، لان هاي لعبتي، انا العبها بالحياه. احبها، فهي كانت اقرب شيء لي. بس انت غششتيني على معلومة زينة الك، وهسه هم راح اسالك: ليش ما شاركتي بكتابه مشاهد حنونه وانت قلتي اني محضرة شيء كتابه؟ اي، مرات تطلع هاي التلقائية اللي اضيف بيها اشياء. اي، ذني حلوات. حنونه، اي، يعني اشيائي نسميها مالاتي. اي، هاي اسويها مال رفل، رفوليات اطلعها بالمشاهد، دائما استخدمها، فممكن كنت استخدمها بالمشاهد كلها. يعني هاي الحركة هيجي، اي، لو مثلا اي هاي الشهقات تستخدمها يعني. صبعك من تحركي.